خابي لاف واحد من اشهر TikToker في تطبيق تيك توك، واللي قدر يوصل 162 مليون follower في مده وجيزه، واللي غادي يتحول من شخصية محبوبه وكيضحك كلشي لمتهم بالعنصريه وصافي كلشي قلب عليه. كيفاش خابي يقدر يوصل لهاد الشهرة بالزربه وكيفاش طاح بالزربه؟ خابي لام واحد من اشهر TikToker في تطبيق تيك توك. خابي لام هو سنغالي ولكن عايش في ايطاليا، واللي بدا تيك توك في 2020 بداية ديال كورونا، واللي بدا كيدير فيديوهات في تيك توك باش يحسن الوضع المادي ديالو، حيت كانوا عنده ديون وكان غير على قد الحال. وخابي يقدر يضرب في اول شهر بدا فيه تيك توك 10 ديال les vues وجوج followers، لكن خابي ما حبسش هنا وقدر يضاعفهم ووصل ل 4 K، وبسبب النشر اليومي والتيك توك اللي كيدير لدرجة ولا كيبوستي 6 7 ديال الفيديوهات في نهار واحد. لكن علاش ديك الوقت ما طلعش بالزربه؟ حيت كان كيدير فيديوهات بايطاليه، وهادشي اللي خلى الناس اللي كيتفرجوا ما يفهموا والو. وهنا خابي قرر يدير واحد الخطوة ذكية، وقرر ما يبقاش يدوي كاع في les vidéos ديالو ويضحكك بلا ما يدوي، بحال الهيد ديال شارلي شابلن شحال هادي. فبقى هكا، وبحكم الحجر الصحي وما كاين ما يدار، بدا كيبوستي يوميا وطلع طلعه صاروخيه، ولقى تفاعل كبير داك الوقت. فيديوهات اللي كيساركازمي فيهم على الناس وعلى فيديوهات viral، وهادشي بلا ما يدوي كاع. وواحد النهار بحال كاع الايام، خابي لام بوستا فيديو من بين 7 ديال الفيديوهات في النهار، واصطدم ان الفيديو تبوستا بطريقة جنونيه ولا ضرب 200 مليون مشاهده، وهادشي اللي خلى خابي يشد هاد الفيديو ويمتهنو في كاع les vidéos. والمفاجاه هادشي نجح ليه وقدر يتحول من مليون abonné في تيك توك ل 50 مليون abonné فقط في 3 شهور. وبطبيعة الحال كل ما كيتزادوا les followers ديالك وكتبدا كتشهر شوية فراه كيتزادوا ال haters وبنادم كيحقد عليه، وحتى خابي لام حقد عليه كلشي. كيفاش وصل 50 مليون دغيا وما كيدير حتى effort في les vidéos ديالو، وزيد عليه خابي كحل وبداو كيتعنصروا عليه. وهنا خابي لام جاوبهم story انستغرام واللي فيها لا للعنصرية، ومعتبر هاد المهاجمه كاملة اللي ضدو عنصرية. وهنا تيك توك كاملة تقلبات ضدو وكلشي ولا كيهاجمو، وكاينين منهم اللي بداو كيكليبيو les vidéos ديالو وكيحطوهم في تيك توك، واللي فيها خابي لام كيتنمر فيهم على الناس اللي كانوا فيديوهات قدام بطبيعة الحال، بحال هاد الفيديو ولكن جديد اللي تنمر على الجسد ديال هاد البنت وتنمر على بزاف ديال الناس في les vidéos. بهذا خابي لام خسر اكثر من نص مليون follower في نهار واحد. من بعد هاد الحملة الجنونيه اللي طرات ليه، خابي لام تحول من واحد كيبوستي 6 7 ديال الفيديوهات في نهار واحد لواحد كيبوستي مرة في شهر، وتحول الفيديو ديالو من 100 200 مليون مشاهده في فيديو واحد لجوج 1 مليون مشاهده، وكل شيء انتهى مرة. الا وصلتي لهنا عزيزي المشاهد ما تنساش حتى تقول لي الراي ديالك في هذا الموضوع اللي دويت عليه، دير like الا ما كنتيش دايرها، دير abonner الا ما كنتيش دايرها. donc هذا ما كان، ان شاء الله فراسكم اخوتي.